بدي ذي بدء. اللي عنده مشكلة يمشي يشكي للقضاء. اللي عنده مشكلة نحب نقول أختي ألفة بوغزيلة، زعيمتنا زعيمتكم زعيمتكم عندها قضايا أخرى. القصة ماهيش تليفون، فما قضايا الهرج والعبث فوق الأراضي التونسية، فما التآمر على أمن الدولة، فما قضايا أخرين معناتها، منهم التليفون اللي الخبير معناتها أظهر أنه صادق وكل شيء اللي ثبتوه، يعني مازال كان ربي ما ثبتوه، حتى ربي ثبتوه، فما حتى مشكل. به نحب أولا نعتذر من الدولة التونسية وعلى رأسهم قيس سعيد رئيس الجمهورية التونسية، حب من حب وكره من كره، حتى ولو أنا كرهت ولا أنتم حبيتوا ولا ما حبيتوش، أنا نعتذر منه. نعتذر على مساهمتي في تشليك الدولة من الداخل والخارج. أعتذر أنه غرر بي واستعملت لخدمة طرف معين حتى نهلك عن غير وعي. قال شنو قضية وطنية، واحكي على الزبله، احكي على المشاكل اللي يبعثوا لك دوسيات متعلقه بفلان متعلقه بفلتين. فانا اعتذر من دولتي وان شاء الله دولتي تسامحني، وحتى ولو سأعرض الى العقاب ولا اللي كيفاش تتقال هي، نحب نطلب من رئيس الجمهوريه، نحب نطلب منه كفرد من الشعب، كمواطنة تونسية. نعرف اللي قيس سعيد رئيس دولة تونسية مخه أكبر، وبين ذي وظهر هذا في سلوكه، أنه قد ما تعسفنا عليه في فترة ما والدينا أو حتى معناتها معطياتنا الشخصية ما استعملش أحد أبنائه أو أحد كما نقولوا نحن مدونيه وخرج معطياتنا الشخصية. اليوم الحزب الدستوري الحر نتعرض معاه، قاعدين ندفعوا في ضريبة انسحابنا منه عن طريق توفيق إجرامي، استعمالهم وفاق إجرامي بيد ناس الكل نعرفوهم اللي هم ينتميوا لهم. الناس هذوما يتعامل معهم الديوان السياسي، قيادات، هياكل، أنصار، شخصيات، فنانين. نتعرض للهرسلة من فنانين تبعث لي في مساجات تسب فيا، تقول لي كيفاش خرجت، تهرسل فيا كل ما نعمل نقد. شخصيات في الحزب كيف أنصار تسب فيا وتدعي عليا لأني انسحبت، لأني الآلهة متاعهم ممنوع أنه واحد ينقذها أو ينسحب من حزبه لأنه واحد فيق أنه حاطط العصا في العجلة في دولته. اليوم نتعرضوا لصورنا تتكشف. اليوم أنا أشعر بالخطر في ألمانيا، وزميلي ظافر الماطري في فرنسا، وأمهاتنا زوز في تونس وحدهم، علما أنه في الحزب عاطينهم أسامينا، عاطينهم شعنا في تونس، شنملكوا في تونس، وعنا راو أماتنا وحدنا. كي ظافر أماتنا وحدهم في تونس، أماتهم وحدهم في تونس. نطلب من الدولة التونسية حمايتنا من الدستوري الحر وعصابته ووفاقه الإجرامي. نطلب من الدولة التونسية تسامحني، نطلب من الدولة التونسية تسامحني على أني حاولت معناتها عن غير قصد نشوهها، ويقولوا لي احكي كان على الزبلة واحكي كان على الدمار واحكي كان على الخراب، وغاديك تتحمس الشعب ونخلصوا الدولة. وهو لا نخلصوا لحد شيء، هما قاعدين يجمعوا في الأموال، قاعدين يسيطروا علينا، قاعدين يمانيبيليو فينا بالخطاب هذاك اللي دمغجنا الناس الكل، اللي خدرنا الناس الكل، اللي هلك ناحيتنا الناس الكل. انا اعتذر من دولتي قبل قيس سعيد، نعتذر من دولتي تونس، ونعتذر من قيس سعيد رئيس الدولة التونسية، ونعتذر من الصحفيين، من المدونين، من الناس الكل اللي جبتهم. نحب نشكي نتظلم ونعمل دعوة من هنا للنيابة العمومية بفتح تحقيق في الوفاق الإجرامي اللي يستعمل فيه الحزب الدستوري الحر لتشويه عبر صفحاته الرسمية، عبر هيكله، عبر أنصاره. ولا حد يتكلم ولا حد يخرج ويتبرأ أو يوقف هالمهزلة هذية. نطلب من الدولة التونسية ونطلب من رئيس الدولة التونسية إنه اليوم
عندك من أولوياتك، وأنا أعيما أقول حماية الشعب التونسي من الزج به مرة أخرى في بين يدين الحزب الدستوري الحر. راهم حاملين نقمة كبيرة على الشعب، راهم ناقمين على الشعب نقمة كبيرة. راهو كل اللي نراو فيه مسرحية، ولا فما إصلاح ولا فما بلوط، فما اقتسام كعكة بعدين، وفما عبث من بعد، وفما انتقام من الشعب. وهذا نراو حتى في ممارستها معاهم، وهي باش تلقي خطاب أو هي أنا اليوم فقت بالدنيا الكل وريت على عناية الدنيا الكل. واليوم الحزب هذايا يستعمل ويتآمر على الدولة ويعاديك ويعمل روحه ويبعث لك اتخافيغ ناس اخرين دي دوسيي باش تحكي فيهم على اساس انت تناضل قضية وطنية، وهو لا قضية وطنية لا حد شيء. نطلب من قيس سعيد حتى ولو انا تعرضت للعقاب ما يخليش الشعب التونسي بين يدين الحزب الدستوري الحر. هو اكثر خطرا واكثر فتكا واكثر خطورة ودمارا من اي حزب اخر. ليه للاحزاب، ليه للاحزاب، ليه للاحزاب. الناس هذية تتآمر من الداخل والخارج على امن البلاد وعلى الدولة وعلى الشعب. الناس هذية وقت اللي تنحيلك فلوسك وتقولك اعمل هكا وما تعملش هكا وتدخلك ناس تسب فيك، اذوما مافيا. فما مافيا جاتنا من الخارج اللي هي الاخوانجيه، وفما مافيا ذي من الداخل منا فينا اللي هو الدستوري الحر. فانا بكل الحاح، بكل ما فيا من صدق، وبكل ما فيا من محبه لهاك البلاد وهاك الشعب. راهو انا ينجم حزب يرفضني او حاجه، لكن تونس نعرفها ما ترفضنيش. نطلب من قيس سعيد رأسا رئيس الجمهورية التونسية انه يحمي الشعب من الدستور الحر، يحمي الشعب التونسي من الدستور الحر. راهم شايلين علينا نقمة كبيرة، شايلين على الشعب التونسي والدولة التونسية نقمة كبيرة، والانتقام حاضر على طبق. وهذا اللي انا قاعدين، واي خروج على طوعهم او نقدهم او انك تقرر تنسحب منهم يستباح عرضك ويستباح دمك. مجرد انك تكون انت جارك عماد دغيج او راشد الخياري او هذا، يستعملوا وفاقهم الاجرامي الالكتروني عبر صفحاتهم متاع الفيسبوك، سامحوني، يستعملوه باش يشوهوك، باش يطلقوا عليك عديد النعوت منها يا اخوانجيه يا مجرمه يا مندسه يا كذا، وكانه انت ذنبك انه انت تولدت في حومه او تولدت في بلاصه يسكن فيها فلان ولا فلتين. وإذا حزب يدعو إلى التفرقة، إذا حزب ينشر في الكراهية، إذا حزب خلى البارح صديقنا متربي معانا من الصغرى، صديقنا لحمنا ملحوم في بعض وكبرنا مع بعضنا، صديقنا أمنا أمه وأمنا أمنا معناتها البارح يوصل يغدرنا ويعطي معطياتنا الشخصية حتى الوفاق الإجرامي اللي تابع. وأنا أعيما أقول الوفاق الإجرامي والصفحات اللي تثلب وتسب أي واحد يدخل معاهم ولا يخرج معاهم راهو على صلة بالهياكل والقيادات. أعيما أقول وهي بيدها الناس هذوكم المشرفة على الصفحات باش تلقاهم هياكل وباش تلقاهم القيادات وباش تلقاهم عندهم نفس المشاكل، جمع الأموال ثم الهرسلة والتشويه. هذوما ناس تفرق الخو على خوه، تفرق الصاحب على صاحبه. هذيا ناس، هذيا حزب ينشر في الكراهية، هذيا ناس يغذي في الغل والحقد بين الناس، هذيا ناس باش تتقرب منه يخليك تبيع خوك ويخليك تبيع حتى روحك تبيعها من أجلهم. البارح صديقنا اللي متربي معانا يوصل يبيع معطياتنا ويعرف اليوماتنا وحدهم في تونس بدون خجل، بدون معناتها يعني يقتلوا فيك الإنسانية، يقتلوا فيك الشهامة، يقتلوا فيك الرجولة، يقتلوا فيك معناتها حتى اللي تربينا عليه. أين الحزب هذا يمثل خطر كبير على الشعب التونسي.
الشعب هذايا سيحمل الشعب التونسي إلى التقاتل، الحزب هذايا باش يحملنا إلى التقاتل وإلى الكراهية وإلى التفرقة. الناس الكل اليوم سلمنا اللي قيس سعيد رئيس الدولة التونسية واللي الأحزاب ستحاسب حسب معناتها جرائمها. أنا نطلب من وزارة العدل ووزارة الداخلية والخارجية تحمينا في الداخل وفي الخارج وتحمي أمتنا اللي العصابة هذية تهدد فينا بقطع ساقينا وبجايينهم لهنا لديارنا وتعنيفنا وواحد. هذا الكل لأنه قررنا الانسحاب من القذارة اللي يعيشوا فيها. ملينا من القذارة، ملينا من الكذب. احنا باش نحرروا البلاد، باش نحرروا البلاد، وهي البلاد متحرة وقاعدة قاعدة معناتها تحارب على السيادة متاعها. أرجو أنه كلامي إن شاء الله يكون واضح، شكوتي إن شاء الله تكون وصلت. إن شاء الله الناس الكل ردوا بالكم على رواحكم، اللي عنده مجرد شك في هيك الحزب ماذا به يخرج، لأنه حزب لا يصلح بالحكم، حزب يغذي الكراهية، يغذي الحقد، متحيل، ينحيلك فلوسك، يبتزك، يمصك، باش نخرجوا، باش نشريوا، باش نكريوا، باش نعملوا، فهمت؟ وهما ديما ما عندهمش ولادهم يقرأوا في أعتى وفي أغلى المعاهد، يمتطيوا أغلى السيارات، يعيشوا في اللوكس دو لوكس. ولذا أنا أعلنوا وأدعو النيابة العمومية أنها تتحرك ضد هذا الحزب اللي يستعمل فيه وفق إجرامي عبر صفحاته، والفنانين يعني فنانينهم يهرسلوا فينا، إعلاميهم يستغلوا في منابرهم الإعلامية باش يعايرونا معناتها بأمور شخصية وبحريتنا وتشويه سمعتنا. الهياكل حدث ولا حرج، الأنصار هي اللي عاملين عندهم المحاكم الشعبية واللي يستباحوا عندهم عرضنا والحمنا وشرفنا وكل شيء. لذا أدعو قيس سعيد رئيس الدولة التونسية أن يتحرك ضد هذا الحزب المجرم اللي قاعد يكذب على أنصاره ويهيش فيها على الدولة التونسية بدعوى أنه الأستاذة عبير موسي عندها كان حكاية التليفون وما همش يصالحوا فيه، اللي هي عندها قضايا أخرى منها إثارة الشغب فوق الأراضي التونسية وغيرها اللي تصل عقوبتها للإعدام، ويهموا فيهم انك انتي رأسا ظالمها وحطتها في السجن حتى رغم تليفونها فارغ والناس الكل تسب فيك. نحب نقطة، أنا قد ما تعصفنا على قيس سعيد رئيس الدولة التونسية، قد ما تعصفنا عليه لا وصل بعثنا لوالدينا ولا هرسلنا ولا حتى بعثنا واحد من مثلا من اللي عنده صفحات مثلا مساندة ليه. لو كان تكلمنا ربع كلمة في بن علي ولا حتى يعني تكلمنا في الدستور الحر وهما في المعارضة وقلنا بركة ننسحبوا، صار فينا اللي ما صارش، فيديوهات صورنا اسامينا والدينا، تهديد بقطع الساقين، تهديد بالعنف، تهديد بانهم باش يجيوا لديارنا، وعنا توعاني ونحن نتعصف على يعني من جراء الخطاب اللي يغذي الحقد واللي يغذي الكراهية، الخطاب اللي كله دمغجة ومرة كأنه عاملين لنا بخور، كأنه عاملين لنا سحر. معناتها صدقوني يا توانسة، صدقوني نحكي معكم بكل معناتها صدق، فهمتوا؟ لنهار جتني شكوى، لنهار مثلا ماما قالت لي روا وقفني بوليس ولا جاني ولا صار لي ولا حتى ما تعرض لهمش بحتى ربع حاجه، وكان عملنا ربع ذاك مع بن علي روا اماتنا تشنقلوا من هيك العام. ولذا قيس سعيد يظهر لي قاعد يرعى في الديمقراطية ويرعى في الشعب التونسي، وأنا أطلب منك الاعتذار، وأطلب من الدولة التونسية رأسا زاد الاعتذار لأني ساهمت في ترذيل دولتي للخارج والداخل وكل شيء. نطلب منك تحمينا نحن توا وتحمي الشعب التونسي من الحزب الدستوري الحر، لأنه مافيا ولأنه عصابة بالدليل والحجة.
وعندي ناس كنت عندي ناس تستنى في ناس نافذة من السلطة هذه، معناتها السلطة القائمة اليوم على تونس، فإن عندها معناتها شيء مهول على عمليات، على أملاك، على تحيل، على خور، على شيء معناتها كانوا يعملوا فيه للدولة التونسية. ولذا الناس الكل تم عملنا محامي، الناس الكل باش نشكيو بها، الناس الكل اليوم شكيت للدولة، ثم باش نشكي ديجا صديقي ظافر باش تشكي لأن ولدها زاده تعرض اليوم ل معناتها ما شاء الله عبر صفحات رسمية متاع الحزب الدستوري الحر، معناتها شيء فريمون شيء يندى له الجبين، شيء يدمي القلب، شيء مؤسف. حماة الوطن وجابوا لنا الاستقلال، ذليتونا على هذا الاستقلال، استعبدتمونا على هذا الاستقلال حتى ولو جاء صحيح وجاء مكتمل. نعاود نعتذر من الناس اللي سبيتها، من التوانسه اللي كيفها سبيتها، اللي يحب يقبل لكن الديستانس ماذا بيا حتى كي تقبل نخليو الديستانس بيناتنا، لانه كرهت، لانه باش نقعد كل يوم نقول القيس سعيد رئيس الدولة التونسية رأس السلطة الشرعية انه يحمي الشعب. هذايا مطلبي انا اليوم، لم يعد لدي مطلب، لانه الناس ما تجوع، الفقر ما يقتلش، الجوع ما يقتلش، تاكلوا خضره، ناكلوا كل شيء. احنا لهنا في المانيا ما فماش دجاج، ما فماش حاجه، ناكلوا حاجه اخرى، ناكلوا قراع، ناكلوا بطاطا مرفوسه، ناكلوا اي حاجه اخرى. نتصرفوا، تقف دولتنا، نتصرفوا اون سو ديبروي، ما نقفوش. لكن مقابلها السيادة مرحبا، نصبروا مع دولتنا. لكن انه يجي ويفيق اجرامي يلم في الفلوس ويمص في انصاره ويكذبوا عليه، تو يكذبوا عليه بهيئة الدفاع تكذب، الشفطريات تكذب، الناس الكل تكذب عليهم، ويخرج يقول لك باش يسبوا قيس سعيد، باش يسبوه ويقولوا له هكا تليفون فارغ ما في شيء. لا ما عندهاش كان تليفون يا بابا عزيزي، ما عندهاش كان تليفون، عندها امور اخرى، وزوجها مصرح برشا تهم زادة تتعلق بها، منها فيها معناتها شيرة وماهوش كلين وماهوش نظيف كما تتوقعون وكما كنت أنا أتوقع. ما عادش نطول ياسر، توا نقص الموضوع. ان شاء الله الوزارات اللي تلقيتهم الكل ياخذوا شكوتي بعين الاعتبار، ان شاء الله النيابه العموميه تتحرك، ان شاء الله الدوله التونسيه والوزارات نتاع الداخليه والخارجيه تحمي اهالينا في تونس، لانه امتنا قاعدين يتهدوا، قاعدين يتعرضوا للهرسله وما يعيشوا وحدهم وعندهم ديار وحدهم وكل شيء. وان شاء الله زاده تحميونا نحن في الداخل هنا في خارج المانيا، لانه قاعدين يهدوا فينا بالعنف، قطع الارجل، العنف الشديد. ولذا ان شاء الله صوتي يكون وصل للدوله التونسيه، وان شاء الله الدوله التونسيه ما تخليش ولادها. غلطنا بالحق، غلطنا، كنا نتصوروا المشهد، كنا نتصوروا اللي ذاك نضال، سامحونا الله غالب، غروا بينا. خطابهم كان مؤثر جدا، خطابهم كانوا يكذبون بصدق، كانوا يمتهنون الكذب، كانوا يمصوا فينا ونحن في بالنا دولتنا. ان شاء الله دولتنا تسامحنا، وان شاء الله تحمينا زاده من هذوما، وان شاء الله نكونوا درس لبرشا ناس، وان شاء الله الناس تفيق على رواحها. ماذا بيا الناس تفيق على رواحها ودز مع تونس، دز مع قيس سعيد لافتكاك السياده. جوعوا اليوم، اسمعوا كلامي، جوعوا اليوم واعطشوا اليوم، غدوه اش مازال ما عاد ما مازال، دزوا مع تونس وما تبعوش هالوفاق الإجرامي هذايا، هاللي عامل روحه حزب حرر الدولة باش قعد 70 سنة بنان قنطرتين وعطار. تصبحوا على خير.